ابوي من شغلنا على مود هذا الزعطوط، على مود اتامر عليه. وي انا بالمدرسة شو مطفي وري الشغلة اساعدك بيها. والله ابوي انت بالمدرسة شلعت قلبي، مدرسين خليتك خصوصيين وما دبرتها، شغلات اروح اشغلك ويا ابو تريكه، وهذا خوش ولا صديقي، امشي واريدك تجيب لنا بخشيش. يا اخي قاعد ليش ما منظفها؟ زعلو ترى تعبتني، انت مو شاطر، بس يجي هوادار قبل اشغله، ما اخليك لحظة واحدة بالمحل، اشتغل عدل. الكبير بس يتأمر علي. الدراسة أحسن لك، بس شو أسوي؟ خلنا أشوفك بالشغل تفلح. السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلا غزال. شلونك؟ شلونك الحبيب؟ شلونك؟ لا عمو، شلونك حبيبي؟ أبو تريكة أريدك تشغل قرقوش وياك وأخليه أمانة يمك. أخوي غزال تدلل، ولو أنا ما أريد يبطل من دراسته، بس أنا هم محتاج عامل، راح أخليه بمكان أخوي لأن أخوي كلش تعبني. بخير وتدلل. يلا بعد تظل هنا. يلا عمو من هسه بدل باشر، يلا بسرعة. حق قرقوش روح اشتري من الاسواق بيبسي. شنو هذا ابوي من شغلنا على مود هذا الزعطوط، على مود اتامر عليه؟ قاعد ابو تريكه خلصت وراح اروح. روح حبيبي الله سلام. ايه شنو هذا شغلتني يمهم؟ هذا الزعطوط يتامر علي، راح ارجع للمدرسة احسن لي. ابوي هذول خوش ولد ويحبوني ومؤدبين، بس ليش اسوي وياك؟ ابو تريكه قرقوش كله قلبي يريد يعوف المدرسة، فانتم راح اجيب يمكم يشغلون اضغطوا عليه حتى يحس بالذله ويرجع لنا. هاي الخطة سويتها كلها على مود ما تعوف الدراسة يا ابوي. يلا ارجع لمدرستك احسن لك من الشغل.